بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على ركنك المشيد وخليفتك المؤيد وبيتك الواسع لتجليك وعرشك الحامل لتوليك وكرسيك القادر لتدليك باطن ديوان قدسك الأعلى ظاهر ديوان كبريائك الأولى السامع بك منك والآخذ له عنك والقائم لك فيك والطالع لأعلى مراقيك والداخل في أعلى مجاليك والخارج لمعاليك والغائب في تعاليك مغناطيس ظهور مباديك ويعسو ببطون تناهي العظمة يا مليك أحمدك المحمود لتوليك ومحمدك المقصود لتمليك